السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير، كيداير الاخوان؟ بخير، كلشي مزيان هانيين. كنتمنى تكونوا كاملين بخير ولاباس وفي صحة جيدة. شنقول لكم اليوم؟ فقت الصباح بكري، جيت طلعت للسطح، طلعت معايا الماكلة القناين. هانتوما لاحظوا، شوفوا بعينيكم، جبت لهم الماكلة، جبت لهم الماكلة عند الخضار. قلت ليه عطيني شوية ديال اوراق ديال الخضروات، وعطاها ليا ودابا عطيتها ليهم. الحمد لله. صافي ونخليكم مع القناين. كيف كتلاحظوا الاخوان، هانتوما كتشوفوا الارانب، جبت ليهم القص، جبت ليهم القص كيف كتلاحظوا ارانب، جبت ليهم الماكلة، ها هما كياكلوا. واحد النصيحة الاخوان، ما تعطيوهمش قزبور ومعدنوس، ما تعطيوهمش قزبور ومعدنوس، راه كيقتلوهم. سمعتوا الاخوان؟ هذه نصيحة لوجه الله من الاخ حسين بن الحسن، نصيحة لوجه الله. شوف هاد الارنب شحال زوين تبارك الله، ما شاء الله، اللهم بارك. كيف كتلاحظوا الاخوان، شفتوا الارنب كياكل. ها هي هاد النتوه ديالو، غنسمي عطاهم واحد السمية، هذا غنسميه هاد الذكر. الذكر هو هذا اللون ديال البزار، هو هذا غادي نسميه فرانسيسكو، والقنيه غنسميها فيرجينيا. اجا فيرجينيا، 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 فين غادا فيرجينيا؟ دخلتي فيرجينيا، دخلات. ها هو فرانسيسكو باقي كياكل. وكي داير فرانسيسكو؟ هاني بخير، كلشي مزيان، هو هذاك. وكي داير بخير، كلشي مزيان، مرتاح. الله يحفظك ليا، الله يسقم سعدك. كول كول، قصي، غلق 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 على الزردة هادي. جبت لكم الزردة، غلق ليا مع راساتك. كلوا واشربوا. كول كول، قولوا لي ما راساتكم. غريغور خلعني، داز من حدايا بحال البرق. يلا فاش كتفكر نتايا؟ فاش كتفكر؟ كتحك. خصني نشري ليهم دابا داك الرشاشه ديال الفاش، ولا فيهم الفاش ما درت مع، فهمتي، ما مهويش هنا مزيان، ما كايناش التهويه، داكشي علاش. وهكذا هانتوما كتشوفوا كيف كتلاحظوا الاخوان، كيف كتلاحظوا الارانب ها هما كياكلوا ارانب، ارنبه، ارنوب، ارنوب مع ارنبه. كولي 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 وتمتعي. الارنب راه كينقز حتى هو، انا كنسحاب لكم اللي الارنب ما كينقز ما والو، الارنب حتى هو راه كينقز. نغني لكم الاغنية ديال الارانب. نحن الارانب نحن الارانب نجري ونسطو في كل جانب، لا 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 لا. باش نزومي لكم شوية الارنب، ها هو، ها انا جديتك، ها كتحك، اش كدير؟ كتحك ودنيك. كتلاحظوا كيف كتلاحظوا النشوة، ها هي أنثى. الذكر كيقصي، ما مسوقش. ها الأنثى، الأنثى حتى هي، الأنثى سبحان الله العظيم معروفة، هي تعرفها انه une fois تشوفها تعرفها في الأرانب، في مجال كندوي في مجال الأرانب. الأرنب تشوف الأنثى تعرفها من تقريبا من الشكل ديالها، كتكون مجموعة شوية، ماشي بحال الذكر. الذكر تكون ودني واقفين، كيكون شاد في راسو. انا كندوي مع محبي الارانب، فينكم؟ يلا واحد 5K الفيديو، 5K مشاهدة. يلا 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 5K مشاهدة، وما تنساش j'aime و like. غنخلي لكم الانستغرام ديالي في صندوق الوصف، عافاكم اما دخلوا ديروا لي follow، عافاكم انا كنترجاكم. غنخلي لكم انستغرام ديالي في صندوق الوصف، دخلوا عندي سميتو المنتدى، راه كنحط فيه حتى هو شي تصاور، كنحط فيه حطيت فيه قناة ديالي الثانية، حطيت فيه القناة الثانية، حطيت فيه ايوا هادشي اللي كاين. مرحبا بكم. باقي غندير لكم فيديو كيفاش دير اثبات الملكية. دابا ندير لكم فيديو في القناة ديالي طريقه اثبات الملكية القناة. دابا نوريكم سميتو فين هو غادي، فين غادي، فين هو غادي. كول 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 قبل ما ياكلوك. البراز ديالهم داير بحال ديال المعاز والحواله. سبحان الله العظيم. امتى غيولدوا ليا؟ باقين صغار. بغيتكم الاخوان في les commentaires تقولوا لي اللي عنده خبره في الارانب، اللي عنده خبره في الارنب يقول لي واش هذا قاد يولد ولا لا، واش هذا ذكر بالغ ولا ما بالغش، حيت شريتهم انا صغار، تقريبا صغار من هكايا. وقولوا لي حتى النوع ديالو شنو هو الاخوان. الله يحفظكم، الله يجازيكم بخير، حيت انا مازال ما يلا عرفتهم ذكر ونتوى، ولكن ما عرفتش النوع، الفصيله ديالهم، وما عرفتش شحال من حاجه. يلا يلا كنجيب ليهم خيزو الخص، فهمتوني؟ الله يحفظكم. يلا اخوتي، هادشي اللي كاين في هاد la vidéo هادي، في هاد la vidéo هذا او هادي بحال بحال. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حتى الفيديو القادم ان شاء الله غادي يكون طريقة اثبات الملكية في القناة. والسلام عليكم، كنبغيكم بزاف. يلا وصلوني ل5K في هذا الفيديو، وصلوني ل100 like ولا 1000 like كاع، 1000 like، 1000 like، 1000 like و5K مشاهدة. وبالسلامة عليكم. معكم، نفكركم، معكم حسين بن الحسن. اللي فيكم قرا معايا ولا كيعرفني ولا فايت شافني هنايا ولا، المهم يلا بالسلامة عليكم، تشاو.